الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الله الله ما شاء الله. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. ما شاء الله ما شاء الله. وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. ما شاء الله ما شاء الله. أولئك هم الراشدون فضلا من الله فضلا من الله ونعمة. فضلا من الله بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله. ما شاء الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه أحسنت. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم بارك الله في عمرك. ما شاء الله. حياك الله. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم هم الراشدون
اللهم زد فزد. ما شاء الله. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أكملت وأجملت. ما شاء الله. حيك الله. ما شاء الله. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا
أحسنت. اللهم زد فزد. ما شاء الله. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. أحسنت. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا ما شاء الله. الله يكرمك يا حبيبي. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. الله. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم بارك الله في عمرك. ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة
أخويكم ما شاء الله. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واتقوا الله وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. أجمع القراء ما شاء الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت وأكملت وأجملت ما شاء الله. حياك الله. واتقوا الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. واتقوا الله إن الله تواب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ما شاء الله ما شاء الله.
فإذا